خلاص هات التليفون دقيقة. هي الهضرة. نبداو هنا ونجيو بسم الله. شوف اللي راهم يشوفوا فينا الآن، بارطاجونا ال live maximum، اعمل partage commentaire واللي partager يقول لنا بلي partager تخرج لنا هنا في ال site تاعنا. ما شاء الله ما شاء الله. ام رامي، سمية، حسن، ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم، ما شاء الله. اللمبي وحاضر، نسائم الرحمن. منير وسيدهم ثاني، روعة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف جميع واحد يبارطاجينا ال live الآن كما راكم تشوفوا، ديري partage لجميع الجروبات وجميع الأخوات، العمات، الخالات، كل ديري لهم partage. Voilà البنات، حنا جبنا لكم solde ما شاء الله، solde 119، هذا كيما نقولوا ما يتعاودش بزاف بصح 119. عاودنا لكم على solde امورات تخفيضات ما شاء الله. Donc بسم الله نبداو المحل. هاو هاي الواجهة، هاو هاي الواجهة. Voilà هذا deux coffrets، deux coffrets كيما هذا ما شاء الله 220 deux coffrets. ها تدي واحد هكذا، هو وقت فات هذا واحد يتباع 300، وقت هذا الصغير واحد يتباع 300. نوفي كيوفر لك، كيدير لك كاين توقع وكاين خرق افق توقع، رانا في خرق افق توقع. نديرو لك deux pièces كيما هكذا، واحدة صغيرة وواحدة كبيرة، 330 الف ما شاء الله تاع les perles ما تراطيش. وهذا راه ما يتعاودش ال solde هذا، بنقول لكم راه ما يتعاودش. الكمية راهي ما نقول لكم محدودة، ما نقول لكم معتبره. Voilà deux pièces 330 الف، deux pièces 330 ما شاء الله. الحجم تاع هذه كبير شوية وهذه متوسطه كما راكم تشوفوا. وينها؟ صغيرة 175 145. عندكم طاجين double face او جاي ليه اقلي وشوية. هذا حجم كبير 36 سنتيم، وهذا حجم متوسط 28 سنتيم، 32 سنتيم، 32 سنتيم. هذا نوعية ما شاء الله معروفة عندنا بلي نوعية ما شاء الله. Donc تجيكم ال four هذا، ال four هذا solde. يتم العرض الآن، البيع مساء إن شاء الله. Four ميتي سمارت 800 أصحاب الجملة يتصلوا بنا عبر الخاص. كما تشوف four ميتي سمارت روعة، تاع تزوج جديدة ولا عريس جديد مرحبا بك. 800 سبسدي four ما شاء الله، دارك دير المسكوتة، دير الدجاج كيما تحب، حتى تاع les broches تاع الدجاج. Voilà ventilé ما شاء الله. هاك تشوف النوع الاسود هذا ما ياخذش خماج مر، هاكم تشوفوا روعه روعه روعه. Détail في l'écran تاعو up down grille power، كلش كلش مريقل، كلش مريقل sophistiqué top. Voilà نجيكم هنا تاع المكسرات هذه. كاينه deux pièces هذه تاع المكسرات سيراميك. 140,000. كاين ثلاث الوان، اسود و rose وكاين ابيض. 140,000 ما شاء الله. عندنا هذه bonbonnière 3 pièces كيما راكم تشوفوا. شكون اللي ماهوش يبارطاجي؟ ماكمش تبارطاجيو. هذه 3 étages هكذا deux، وهذه troisième. ال support تاعها ما شاء الله في الزجاج. السعر القديم تاعها كان 200,000، الان راهي 130,000 فقط. السعر تاعها يقول 130,000. bonbonnière 3 étages. نجيكم من هذه 250، 300. روعة هذه تاع المكسرات، top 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 ما شاء الله. نجيب لكم blender هذا معاه ريحة تاعو صغيرة تاع les épices تاع القهوة كلش. silver kitchen حاجة qualité ما شاء الله. السومة لوزي. هذا الدبابة خاوتي يرحي الزجاج، دبابة تاع الصح. ها بال qualité تاعو روعة top. نجيبكم لهنا deux pièces، زوج قطع راكم تشوفوا plateau deux pièces. هذا راه ان شاء الله نبارطاجيكم صحاب جملة يتصلوا بينا. هذا deux pièces يدير 170,000 كيما راكم تشوفوا. ها deux pièces زوج قطع ب 170,000. ها cosmétique gâteau كيما تحبوا. البنات اللي يحبوا يديروا فيهم الريحة، على بالي خدمكم كذا، يحبوا يديروا فيهم الريحة et cetera، ها متوفر deux pièces ب 170,000. وكاين منها ثاني. ها هادي يحبوا يديروا فيها les affaires ثاني، poubelle تاعها هادي روعة. deux pièces 330، deux pièces 330 كيما راكم تشوفوا. هذا deux pièces 330 هكذا وهكذا. اسمع خرجوا لنا هذيك، خرجوا لنا حق الكل منها تما. روح امريكا البيتون دير. ها 290 deux pièces. او ال blanc هذاك هو من هنا. deux pièces 330 ما يتعاودش. خاوتي بارطاجيونا ال live. المهم هادو deux pièces شوف ما شاء الله حجم كبير ثاني يا اخي روعة. deux pièces 330 ما تراطيوش. ما كنتش تبارطاجيو لي راني زعفان، راني زعفان منكم. ما نساوش الفيديو. وين خرجوهم انتم من احسن نرقل لهم البلاصة تاعهم. قال لك كاش مسابقة. كاين اليوم ان شاء الله فيها مسابقة كبيرة، مسابقة كبيرة. راكم تشوفوا جبدنا طرحه اللي جا la police قالت لكم فوتونا اليوم هادو ما تطرحوش بزاف. متعه متعه ما شاء الله. راهم يبارطاجيو لي ما شاء الله. ام عصام روعه. عندكم هذه اودي 110,000 اللي تدي بزاف ونزيدو نقصو لها. عندكم فيرساس هذه 175,000 هاي متوفرة deux étages، كمية محدودة اليوم نطلقوها لكم 175,000 deux pièces deux étages، deux étages قلت لكم deux pièces deux étages ب 175,000 روعة ما شاء الله. عندكم هذه ثانية 110 تدي بزاف نقصو لها روعة. عندكم هذه ثانية متوفرة المكسرات، تحب ديرها porte gâteau كل واحد تحب دير فيها. 380 ثم تاعها لوزي نحنا نزلنا جبنا منها اليوم. روعة، هاي متوفرة نحلة سومة لوزية كما راكم تشوفوا فيها العسل لابية خاوتي، روعة. OK، عندكم هذه البيطاج تاع les crabes هذه ما شاء الله، deux pièces 120 mille، 120,000، 120,000 كما راكم تشوفوا، 120,000 هذه. partage راهو قليل، طلعوني ال partage، طلعوني. voilà، شوف هذا 230، عندكم shop مع les bols تاعو تحبوا هذا، درناه حنا، كرينا حنا هذا shop و les bols، shop و les bols luxe روعة. عندكم ست pièces هادو، ست طباصة صغار مع واحد كبير، نتوما لوز ما شاء الله. les services هما متوفرين ما شاء الله. هذا في البلاد complet، هذا ما شاء الله روعة. هذا إنسان روعة. هذا فقط كاين هذا سومة لوزية ما شاء الله. كاين سداسي كريستال، كاين سداسي في الميال روعة ما شاء الله. partage، ما سمعت والو، partagez دوك تسمع، partagez. voilà، عندكم هادو ستة ب130، ستة ب130 روعة. حطوا مرة. كاين هذا ستة ثاني روعة، هذا الموديل ستة ب175، واش قلت؟ روعة ما شاء الله. هنا هذه خلاص ثاني. هاي بخارة جديدة روعة top ما شاء الله. عندكم ال shop هذا 45 mille، 45,000، gélatine وأمورات، 45,000 solde هذا gélatine منا كي تعرفوا. هذه تشوفي هذا 55، هذا كاين هذا خاوتي 55,000 روعة سيراميك. هاد 80 أو 55 منها روعة. كاين منا ثاني دوبلي هذا روعة، 50، زوج 95. ورحي عندكم هذا ثاني solde اليوم نطلقوه ان شاء الله. هذا بلا bon تاعو 65,000، هذا 65,000 خاوتي. شوفوا السعر هذا 65,000، 65,000 السعر تاعو راح يكون 65,000. شوفوا عليه مليح، ماشي 90,000، 65,000 هذا اليوم. top روعة. هذا ال solde تاع اليوم هذا ديال 65,000 la bon تاعو. عندكم كاين السفرة هنا كبيرة تاع السفرة pinceau premier choix، نزلنا دخلنا منو 25,000. voilà، عندكم هادي 40 وهادي 30 mille، هادي سيراميك روعة في ال solde ثاني 30 mille. نجيب لكم هادي الخشينة 50,000، هاي الخشينة خاوتي ماشي 90,000، 50,000، 50,000. ترموز متوفر 250 كما كتشوفوا. تسقام لها 125,000 هكذا، تشريها 125,000. هاي صافا، هو هذا 125,000، 125,000، هذه 125,000. هاي هيك عندكم ال blanc، كاين موديلات بلاطو. ثم لو زيرو متوفر هنا، عندك النوع اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. rectangle ثاني راه مغاز، كاين هذا كريستال ثاني 8 حبات. هادو الاخرين يزيد شي بحال هذا، poteau تاع inox، الكراسي متوفرين. هاي صافي اليوم كاين في انواع 225 و 255. ثم لو زيادة عندكم كريستال هذا 20 متر على deux pièces، تشوفوا فيه plateau deux pièces، هذا pièces راهو قطع مية وكبيرة. هاو شوفوا السومة لوزي. hop وبوليات، كاين الموديل هذا، كاين الموديل هذا، كاين الموديل هذا، روعة. هذا البلارة trois pièces، العرض تاعها 10 ان شاء الله. وين نعم هذا 35، هذه العشرة نديرو العرض تاعها، يسمى العرض ثم لو زيد ان شاء الله. هذيك deux pièces 250. 25 هذا ثاني متوفر اليوم، 25 مدرسة تاع fruits تاع روعة. شوف نتاع الزجاج، شوف فيه les fruits. طوب البلارة دي واحد متوفرة اليوم ان شاء الله. بالضبط سيري موس، les bras mixeurs متوفرين، يجيكم هنا كيفاش تعرفوا متوفر الزجاج 20,000، الكريستال تاعها 20. مثل تاع المخروط متوفر، روعة ان شاء الله. عندنا cafetière multi smart 500 المتوفرة trois، هذه 19 بارة. هذه راهي qualité ما شاء الله مليحة، داوها صحاب القهاوي خدموا بها وعجبتهم وهم يديو يعاودوا. voilà les pièces رانا نوفرنا لكم في موديل، كاين couleur هكذا وكاين couleur هكذا. ال plateau miroir عندنا هذوك 170، 150، 150، ثم لازم ما شاء الله. طاجينة متوفر هذا تاع وين normalement 165. دوك نقول البريقة متوفر هذا solde 170,000، ها 180. هيا مرحبا بكم خاوتنا، نلتقوا في live واحد اخر ان شاء الله.